خير ما نبتدئ به الكلام الصلاة على خير الأنام أبو القاسم محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. أسيل، مالك مالك عين قلب. أسيل، أريد أروح لأهلي. مالك أهو. أسيل، يا صار هواية ما شايفتهم. مالك أي باخ، أنا كرهت راحتك لأهلك لأن أشتاق لك، ومن أدخل للبيت أتذكر من إجيتك قبل كم سنة خنقتك. أسيل، وأنت ذيك السالفة ما تريد تنساها. مالك شلون أنساها وأني المذنب. أسيل، خلينا بالحاضر واترك الماضي. مالك مشكلتنا الأبدية ما ننسى الماضي أبد، نرجع بالوقت. أسيل، رجعت للبيت كنت بوقتها طالبة تمريض وكان آخر يوم امتحان فاينل. من رجعت ما حد كان موجود، البيت فارغ. صعدت بدلت ملابسي ندق الباب. أسيل، منو؟ مالك افتحي الباب آني. استغربت إيش عنده جاي، فتحت الباب ما حسيت غير حط إيده على رقبتي وإيده الثانية سد بيها حلقي. مالك ولا صوت، وخر إيده، الخوف احتل قلبي وإحنا وحدنا بالبيت. أسيل، إيش بيك مخبل أنت؟ مالك إيه مخبل بيك، ليش ترفضين ها ليش؟ أسيل، أرفض منو؟ مالك أني مو خطبتك. أسيل، أطلع برا روح عالج نفسك، أنت مو عاقل مخبل، عقلك بيشي. مالك ذني كلهن بيه. أسيل، وأكثر، أطلع برا لا تسوي لي مشكلة. مالك شوفي وحق خدر العقيلة، إذا ما توافقين على الخطوبة حلقك أشقه. أسيل، خوفتني قمت أرجف وخضر اللي حلفت بيها أسويها عناد ترى، وأكبر راس ما يخوفني. مالك وعلي أكسرك وأخليك غصبا عليك توافقين. أسيل، تطلع لو ألم عليك الدنيا كلها. أتقرب أكثر، صرت بينه وبين الحايط بذيك الساعة نقطة دم ما بقت بيه. مالك يلا صيحي وخلي يلتمون. أسيل، روح أطلع أخبارك بعيد عني. مالك بصياح، انتي ليش ما تفهمين؟ مخبل بيج مسودن بيج، اكو شي سودني غير عشقك. أسيل، يا عشق هذا اللي تحكي عنه. مالك ليش ما جاي تصدقين؟ أسيل، أصدق منو؟ أنت لك أنت تحب منو؟ أريد أن أفتهم تحب منو؟ أنت عندك اضطرابات مو طبيعية، عندك تناقض بشخصيتك، ساعة أحبك وساعة أكرهك، أسلوب وياي ما عندك، كل كلامك نتر وصياح. تريدني أحبك شنو؟ ما عندي كرامة وأحب أن واحد يهين بيا. أنا علاقتي بيك سطحية وأنت مستشلب، تريد أصير مرتك، لا جايزة من روحي. تقدم علي أكثر، حط إيده على رقبتي وضغط حيل. مالك وحق اللي خلقك وحط حبك بقلبي يا أسيل، إذا تفكرين تتزوجين غيري بليلة ظلمة أخلي التوابي تتجر ومسودن وكل شي أسوي اللي والغيري ما تصيرين اشترتين أسوي. دفعت إيده عني وهو ابتعد. أسيل، روح عالج نفسك، روح شوف حل لنفسك، أنت شنو حتى آخذك؟ عندك بيت، عندك مسؤولية، تعرف تعتمد على نفسك. انعم الله على آدم شايلكم لو ما هو أكل ما تاكلون بالبيت. خلصت السادس وقعدت ورجعت درست وتخرجت وجاك تعيين وما تقبل تتعين، لأن حضرتك ما بيك حيل ومالك خلق دوام والتزام. مخلصها جقاير ونرجيلة ويا فلان وعلان. شنو عندك؟ مصروف ما عندك، تريد أتزوجك وأبهذل نفسي ومستقبلي ويا رجال ما يعرف يشيل مسؤولية نفسه. ليش ما عندي أهل؟ تريد أدمر مستقبلي ومستقبل جهالي. صلح نفسك وصير رجال وتعال اخطبني. اعتمد على نفسك مو على آدم اللي يركض عليكم من الصبح لليل وانتو كل همكم النوم والأكل. وهسه أطلع برا لا تسوي لي السالفة إلها راس ما إلها رجلين. مالك صح كلامك صح، بس وعد أرجع لك أحسن من هسه، وآخذك يعني آخذك.
أسيل كون قد كلمتك وأنا راح أكون بانتظارك. مالك أرجع لك. طلع من البيت قعد الصافنة على حظ المسخم. مالك شخص عجيب غريب، ما تعرفوا شنو هو بالضبط أو شنو يريد. مرة حباب وحنون، ومرة قاسي وما حد يتقبله. مرة يحترم البشر ويقدره، ومرة لا، يهين وما يحترم أحد. مرات تقول إنه هاي الأشياء تصير بسبب ماضي، لكن مالك ما عنده ماضي يخليه يتصرف هيجي. أكثر واحد مدلل هو. حبيته بس دفنت حبه بقلبي بسبب تصرفاته، وأني أكثر بشر أقدر أنسى وأتخطى. المهم ما أنهان ولا أعيش ويا شخص ما يقدرني ولا يحترمني مهما كانت العلاقة. بعد مرور سنتين على هاي الحادثة اتغير مالك تغيير جذري، صار شخص مختلف تماما. اعتمد على نفسه. هو خريج طب أسنان، فتح عيادة واشتغل على نفسه وقدر يعتمد على نفسه. ترك الجقاير والنرجيلة وترك كل شيء، صار شخص ثاني. لذلك من تقدم خطبني وافقت. مالك ليش وافقتي؟ أسيل أتريد الصراحة. مالك طبعا. أسيل حسيتك رجال، يعني تركت كل شي حتى ترضيني. تركت سوالفك والنوم للظهر اللي يدمرك وأصدقاء السوء، وفتحت عيادة وبديت تشتغل. أني أحكي وهو صافن بيا. حسيت روحي توترت رغم صار إشقد متزوجين، بس من يسوي هيجي أخجل. من شافني سكتت قال مالك احكي يلا، روحي تتعافى بسوالفك الحلوة. ابتسمت على كلامه ومرت أيامنا بهدوء والحمد لله. صار عندي 3 جهال، 2 بنات توأم وولد، روز ورهف وريان. سبق أنا شخصية فقيرة عكس الكل، هادئة ومبتعدة عن كل شيء. أهم شي عندي دراستي، لا عندي حب ولا علاقة ولا معجبة ولا شي. أنا طالبة تحليلات مرضية، لكن ما تعينت بعد التخرج. انطوائية بس من الناس اللي أحبهم لا غير شكل. أكثر وحدة عند أهلي وعند آل فراس، كلهم هادئة. أني حياتي كانت ماشية وطبيعية، ما عندي شي. لحد ما بيوم من الأيام رجعت من الجامعة، كان يمنا خطار. من سألتهم منو، قالوا صديق شاهين من بغداد. سبق أسلو منو صديق شاهين؟ عسل ثابت. سبق شو اسمه؟ عسل وجع ثابت اسمه ثابت. سبق شو جديد هذا؟ بعدين اسمي ايش ثابت، ما يهزك ريح. عسل صديق شاهين من زمان، بس أول مرة يجي للبصرة. سبق أوي ابن بغداد كيوت، ما يجي للبصرة. عسل سدي حلقك وتعالي سوي زلاطة، خلي أروح أنوم يا من. سبق أوكي. راحت هي وقفت أسوي زلاطة. سمع الصوت طلع، ما أعرف ليش صابني فضول أكون أشوفه. ما أعرف شنو صار بيا أو شنو الشي اللي دفعني بذاك اليوم أشوفه، رغم أني مو يم هاي السوالف. فتحت شباك المطبخ شوية وهو طلع من الاستقبال راح يغسل. شفت وجهه بالمراية عكسته حلو، بس ما ركزت بيه كلش. وخرت عن الشباك لا يشوفني. رجعت كملت شغلي وهم طلعوا للبستان هو وشاهين. على ما رجعوا احنا خلصنا كل شي. صلوا. شاهين يلا حطوا الأكل. سبق حضر الشاي. سبق حاضر. أخذوا الأكل. عسل أخذت يامن ظل يبكي بيومها، كان مريض بوقتها. أيمن بعده ما متزوج. بس أسيل. عسل سود علي تعبتي؟ سبق اسم الله عليك لا ما تعبت، روحي يم يامن أنا أكمل الشغل. عسل أنام وأجي، وإذا ما ينام أشمر يم عمتي. راحت عسل وأني غسلت الماعين الزايدة وحضرت الشاي لحد ما كملوا. خلصوا أكل. شاهين ما أجا ياخذ الشاي، انتظرت ماكو. سبق ماما الشاي راح يبرد وشاهين ما جا ياخذه. أم شاهين روحي دقي باب الاستقبال. سبق أني. أم شاهين إيه مو غريب يمه، الولد نعرفه ويعرفنا. سكتت وأخذت الشاي ورحت عدل الشالي، بس كون ما قاعد قبال الباب. دقيت الباب ماكو رد. رجعت دقيت مرة ثانية.
هم ماكو. سبأ ناموا شنو يربوا تالي ويا شاهينو، وأني أحكي ويا نفسي. انفتح الباب طلع هو، شافني رجع لي ورا، وأني هم اثنيننا ضربتنا صدمة. ثابت العفو، بس شاهين ما موجود. سبأ تمام اتفضل. أخذ الصينية من إيدي، اجت عيني بعينه. أخذ الصينية وأنا طفرت للمطبخ فحطانه، ووجهي صار أحمر. عسل. إيش بيك؟ سبق صار بي السكر. عسل أزة ليش؟ سبق شاهين ما موجود وطلع لي صديقة خرب. والله عيب. عسل سبق ووجع علي من أول مرة أشوفه خرب هذا رجلش إلا يطلع أحس روحي سخنت. عسل منين؟ سبق من الفشلة. عسل انتي ايش سويتي؟ بس اخذتي الشاي يلا عادي. الصير اخوك مو غريب. قالت هيجي وضحكت. سبق عسل نشبي. خلصنا شغلنا، هو ظل يمنا لليل. راد يروح ما قبل ابوي لزمه بالباب. ابو شاهين والله ما تطلع، احنا عندنا الضيف 3 ايام. شني بعد طالع بهالليل مطرود؟ ثابت الله يعزك عمي، والله الوالد والوالدة وحدهم بالبيت، وإن شاء الله اللي جاية ثانية. هسه ما أقدر. شاهين أنا مو قلت لك جيبهم وياك؟ ثابت يا خويا الطريق بعيد وهم تعبانين ما يقدرون. أبو شاهين حتى لو تطلع هسه توصل الفجر ابقى بات يمنا، والصبح توكل على الله ما أعرض لك. رجع للاستقبال، وأبوي دخل يمه شوية وبعدين راح لغرفته ينام. محمد بالدوام كان، وأيمن طالع ما يتواجد بالبيت. شاهين ها بعدك قاعدة؟ سبق إي عندي مادة باكر وبعدني ما قارية. شاهين تعبناك اليوم؟ سبق تعبكم راحة أبو يامن. شاهين يروح لك فدوى يامن وأبوه. سبق اسم الله عليكم. ابتسم وصعد لغرفته، أخذ ملابس الثابت وراح يمه. قعدت أقرأ بالصالة، شباك الصالة على الحديقة صاير، ومن يطلع واحد من الاستقبال يبين الخيال على البردة أو الشباك. إذا كان مفتوح من شفت الخيال طفرت أباوع. طلع قعد بالحديقة يشرب جقاير. هو حلو أسمر وعيونه سود، ومن ذول اللي شكلهم يكون هادئ. عيونه ناعسة كلش حلو. أول مرة أنعجب بشخص وأنا صافنة بيه. هو التفت، غير راح قلبي الشباك يبين هو يشوفني. باوع علي وابتسم، وخرت بسرعة وقعدت أكمل. ثاني يوم راح، مرت الأيام وظل ببالي، بس ما كنت أهتم حيل. اهتميت بدراستي. صرت إذا يجي على بالي أقوم أشوف شغلة أشغل نفسي بيها. لحد ما بيوم قاعدين بالصالة أني وماما وعسل، ويمنا خواتي رسل وأسيل. ندق الباب، راح سند فتحه. رسل منو؟ سند ولد يريد خالو شاهين. شاهين ثابت هذا ويا أمه وأبوه. نزل شاهين راح له، وإحنا صرنا وحدة تردم بالثانية. ألعاب الجهال مطشرة وإحنا نايمين كل وحدة بمكان. بسرعة بسرعة راحت استقبلتهم. دخلت أمه مرة كبيرة بالعمر، أخير وحدة أنا دخلت سلمت وقعدت شوية. وقالت أم ثابت وين هالسبق؟ أم شاهين هاي السبق. أشرت علي باوعت لي وابتسمت وصلت على محمد. طلعت من يمهم. هم طلعوا من الاستقبال أبو ثابت وشاهين مدري وين راحوا. وسمعت أمه تحكي أم ثابت إحنا جايينكم بطلب وما نريد تردونا خايبين. أم شاهين إن شاء الله ما نردكم. أم ثابت بعد عمري أريد القرب منكم. رايدين سبأ الله يسلمها لابني ثابت على سنة الله ورسوله، وإحنا ما نلقي أحسن منكم. أم شاهين نتشرف بيكم، وثابت وليدنا وإن شاء الله خير. أم ثابت إن شاء الله نروح نشوف الحجية. راحت ماما وياها، جتني عسل. عسل أحم أحم. سبأ اشربوا مي. رسل أي فدوة صارت عروس الحلوة. سبأ يا منو قلشن؟ أسيل باع وجهك راح ينفجر من الخجل. رسل وين شايفك؟ قعدت عسل تحكي لهن اللي صار. رسل أحب من أول شاي. أسيل هسه تلقيه يقول أطيب شاي شربته
هو شاي السبع صار عندي تناقض بنات. رسل عد الشقة فكري بعقلك مو بقلبك، هذا الزواج مو لعب. سند أقلك يمه. رسل هذا أبو يمه راح يجلطني، ها قول. سند جاهية شنية اشتاقيت لأبوي. رسل يمه الحنية يومين بعد والروح. سند هذا بيتنا قريب. رسل انشب سند بدون صوت. سند أقل السبع أني جوعان بطني اختفت من الجوع، والله أني خطية سوي لي أكل. سبع خاف فدوة أروح عن الهلسان، شنو تريد أكل؟ سند أريد كيكة. سبع هو وين أكو كيك؟ ياكل كيك هسه أسوي لك أحلى كيكة. عسل كثري كثري خاف عيالك يبقون. سبع على قولة ريم اشقد سز. بيومها باتوا يمنا هم، وثاني يوم راحوا وقالوا ننتظر الموافقة. شاهين كان موافق وباصم بالعشرة، وأبوي هم وجدي، بس أني ما أعرف الولد، ما أعرفه، لا أعرف طباعه، لا أعرف شي عنه، فقط الاسم. أم شاهين إيش قلت يا ماما؟ سبع ما أعرف ماما، الولد ما أعرف شي عنه بس اسمه. أم شاهين عندكم فترة خطوبة تتعارفون بيها، وصدقيني ما راح تندمين. الولد يشتغل ويا أخوج ضابط، هم عمره 27 سنة، أصغر من شاهين، ما عنده لا أخوان ولا خوات، وحيد بس هو وأمه وأبوه. معروف بأخلاقه، أخوانك وأبوك وعمامك يعرفونه كل زين. سبع أفكر. أم شاهين فكري على راحتك وفكري كل زين، واللي تقولين عليه يصير. هزيت راسي وهي طلعت، ضليت أفكر بيه، ما أعرف شنو بالضبط صار لي. من بعد 3 أيام رجعت الموافقة وتمت الخطوبة. بفترة الخطوبة اتعرفت عليه، كان مثل شاهين تقريبا، نفس الطباع، حنون وحباب، متفهم واعي مثقف، مو همجي شكوكي، مو على كل شي عصب، يتفاهم وياي. كان وياي شكل ويا غيري شكل. فترة الخطوبة حبيته حيل. من بعد فترة تزوجنا، قاعدين بغرفتنا نسولف عن أول لقاء. ثابت أول ما شفتك ما أدري إيش صار بيه، من واقفة يم الشباك وأني أغسل. سبع شفتني؟ ثابت اي شفتك، ضليتي براسي، ومن جبتي الشاي زاد الإعجاب. أنا كنت شخص ميت، ومن شفتك رجعت لي الحياة. سبع شلون يعني؟ ثابت سبع أنا يتيم الأبوين. هو مو يتيم، لكن أهلي باعوني بفلوس. سبع ذولا منو؟ ثابت ذولا أهلي اللي ربوني. أمي هي أمي اللي ربتني، مو ولدتني. أهلي تزوجوا على كبر وما صار عندهم جهال، فراح أبويا الأبويا الحقيقي اللي حرام أسميه أبويا، المهم واشتراني منه وأني عمري أشهر ورا ما خطبتك، يلا عرفت هاي الحقيقة. سبع وأنت ما راح تترك أهلك أكيد. ثابت أكيد الأهل اللي ربوني وتعبوا علي ووصلوني لهنا أتركهم؟ شلون؟ سبع هم أهلك وأني مرتك، غيرنا ماكو، هم أهلك الحقيقيين، لا تفكر بشي غير هذا. ثابت أنتم روحي من الدنيا. سبعتي العشق انتي، صار عندي 2 ولد، أيهم وأشهم، وحياتنا حلوة بكل ظروفها. ثابت ماكو منه، اختاريت رجال بكل معنى الكلمة. آدم ملاكي. ملك هاي روحي. آدم بعدش تحبيني؟ ملك تتصور حبك يقل؟ آدم أخاف. ملك آدم روحه وقلبه. ملك ما راح يقل حبك، بالعكس. آدم يعني أنتي بعدك بمرحلة الحب؟ ملك إيه. آدم وأنا عبرت هاي المرحلة، عبرت حتى العشق، صرت مجنون بيج. زلمة شقدني شكبرني، ما هزني فشق ولا هزتني حرب، هزني عيونك ودول بن حالي. ملك إيش عبالك يا البصراوي، إحنا العمارجيات نسحر بالجمال. آدم احترقت العمارة على هيج مرة. بيوم من الأيام صار عندنا واجب تفتيش بأحد مناطق العمارة، تفتيش على مود السلاح. من دخلنا للبيت أكو نسوان واقفات على جهة، من ضمنهن أكو بنية كانت واقفة وياهن لازم الشي بإيدها. آدم شنو هذا اللي بيدك؟
الكل باوع عليها، احنا من جاي نفتش ماكو سلاح، وقالوا ما عندنا سلاح أبد. هي ضغطت على ايدها حيل. آدم انسحبوا شباب. اتقدمت عليها مديت ايدي. آدم جيبيها. ملك شنو؟ آدم الطلقة اللي بيدش جيبيها. فتحت ايدها 4 طلقات أخذتهن منها. آدم مو تقولون ما عندكم سلاح؟ أبو ملك مو قلنا ذني. آدم عمي إحنا نعرف كل شي والسلاح موجود وضميتوه. حافظين هاي السوالف، بس الخاطر شيباتك راح أسكت وأمشي الأمور. أبو ملك الله يجزيك الخير. طلعت من بيتهم، خليت الطلقات بجيبي وكملت واجبي. من بعد أيام التقيت بيها، نفس البنية بالجامعة، كان بوقتها تخرج صديق إلي ورحت له وهي كانت موجودة. آدم أتوقع شايفك. ملك ها؟ ما أدري. آدم أنت مو نفسك أم الطلقات. ملك إيه. آدم صدفة حلوة. ملك شكرا. تركتها ورحت يم صديقي، ظلت عيني عليها. مرت الأشهر والأيام والليالي وهي براسي. كل ما يصير لي واجب بالعمارة أمرن على منطقتهم لحد ما عرفت كل معلوماتهم. عرفت اسمها ملك. آدم ملكة قلبي. أيسر منو؟ آدم انشب. أيسر أحلف عليك عاشق. آدم عاشقك. أيسر جا سميتني أيسر قلبك مو ملك قلبك. آدم طحت بحلقك شي خلصني بعد. أيسر بشرفك يا هي. آدم وحدة من العمارة. أيسر أويلي عليك عمارتشية. آدم إي، أخذت قلبي وسبتني العمارتشية. أيسر صارحتها. آدم لا، إيش عرفت عنها هسه أني؟ أيسر هسه تطلع مخطوبة. آدم فال الله ولا فالك. أيسر كما صارحها. آدم ما صارح أنت اللي تحبها. أيسر تدري منو اللي أحبها؟ آدم منو؟ أيسر أحم أختك. آدم إيه شنو منو؟ أيسر على كيفك اهدأ، قول يلا أحب أختك، شني عيب حرام. آدم ولك ما تستحي تحكيها بوجهي. أيسر مو أحسن ما أروح أن أصادقها وآخذها؟ آدم وين تاخذها؟ خبل أني أنطيك مرة. أيسر تشبيه ولك غير جني رحمة الله. آدم بري منك الله، إذا شفتك بعد توصل بيتنا رجليك أقطمهن. أيسر والحسين أوصل وآخذها وأتزوجها وغصبا عليك وعلى راسك المصفح. آدم قم من وجهي لا تشوفني شهرتك الوسخة. أيسر عمي شمالك انشلبت. من بعد فترة اعترفت بحبي إلها واستمر حبي 4 سنوات. ابن عمها كان رايتها لكن بطريقتي غصبا عليه تركها. تزوجتها وأخذت حب عمري. بعد مرور عدة سنوات صاروا عندي 4 جهال. قائد ابني الكبير ورا بسنة صار عندي رائد، وبعدين صار عندي توأم بنات ملاك وملك. ومرت حياتنا بهدوء والحمد لله على كل حال. راهب من بعد ما التحقنا كان الالتحاق متعب جدا وخوفي على علي زاد. راهب سيدي الخطة خطأ، والله خطأ. راهب خلص. راهب شنو اللي خلص؟ هاي صار له أكثر من 10 أيام ما نعرف عايش أو ميت. شنو ننتظر؟ شنو يضمن راح يطلع عايش؟ خلينا نتحرك لا يوقع الفاس بالراس، والندم ما راح يفيد. أنت بس اهدأ وراح يطلع سالم. رجعت للمكتب وبالي مشغول. مرت الأيام اتصل علي أبوي. راهب هلا يابا. أبو أزهر علي ماكو عنا؟ راهب لا ماكو. شنو هاي الهوسة اللي يمك شكو؟ أبو أزهر أم محمد الحجية زهرة توفت. راهب أدري ملك الموت نام عدهم، تربع عدهم، ماكو غيرهم بعد. أبو أزهر استغفر ربك ولك. أمر الله هذا يومها وساعتها. سد التليفون شمرته وقعدت. خرب هيجي حظ أعوج. من بعد أيام طلع علي سالم والحمد لله. مرت الأيام والحياة ماشية بيها عثرات وصعوبات، لكن أول والتالي تستمر. بيوم من الأيام اتصل علي علي قال لي تعالي أنتظرك برا. كان صوته تعبان. نزلت لقيته واقف بالشارع يروح ويرجع. راهب شكو شبيك؟ علي ما بيه شي. اتنهد وطلع تليفونه من جيبه انطاني اياه. اخذته منه وقلت له
راهب علما هذا علي تليفوني الثاني بيه معلومات تهدم بيوت، دير بالك عليه وخليه يمك، بيه هواية شغلات تخص مجرمين وتجار وغيرها وغيرها هواية. راهب وليش جبت علي ما تعوفه يمك؟ علي أنا اليوم بالليل ألتحق، خليه يمك. راهب شنو براسك علي؟ علي ماكو شي والله، بس خليه يمك والعمر بيد الله. راهب علي شبيك خويا، شو الحكي هذا؟ علي ما بيه شي، خلي التليفون يمك أمانة، في أمان الله. راح هو لبيتهم، ظلت عيني وراه ومصدوم من كلامه. فتحت التليفون، كان بدون رمز، بصور ومحادثات وأدلة أنواع وأشكال. رجعت للبيت أفكر بكلامه ولازم قلبي بإيدي. بالليل التحق هو، قعدت بالباب أباوع للسيارة لحد ما اختفت عن نظري. أسهر، ليش قاعد هنا الجو بارد؟ راهب ما بي حيل أقوم. راهب تقوم قوم لا تسخن. قمت دخلت جوا، التحق علي. ورا أيام قليلة سمعنا وفاة مرت عمي أبو مهيب. أم أزهر يا يما سودة علي، الله يرحمها ويصبر ولدها بنتها، والنوب هسه هي. أنور أروح وياكم حبابين؟ خلي أروح. راهب يلا بسرعة. وصلنا المغرب بيومها، الضباب كلش قوي والجو بارد حيل. مهيب راهب خابرت مهيمن. راهب لا، لا تخابرهم، الطريق ضباب لا يجون ويصير شي. مهيب هذا إذا أجوا ما لقى أمه يتخبل. راهب وحتى إذا خابرته هسه ما راح يلقاها، دفنتو بعد. مهيب لازم يحضر الفاتحة. راهب مهيب الطريق خطر، ضباب ما يشوفون. مهيب تمام خليهم. ب3:30 الفجر اتصل علي. راهب ألو علي، صدق عمتي توفت. راهب ايش دراك؟ علي العصفورة قالت لي السالفة مثل هاي تنضم. راهب مهيمن يدري؟ علي لا ما يدري، هسه راح نجي. راهب لا. علي شافط انت شبيك شنو؟ لا. راهب لا تجون، الطريق ضباب، شو تشوف انت؟ علي نشوف، ما عليك مع السلامة. غلق الخط بدون ما يسمع جواب. ما أعرف ليش ما مرتاح، أحس راح يصير شي، يا رب دخيلك. قمت طلعت برا وأني أحس إن جسمي كله يرجف، ما أعرف إيش صار لي بالضبط. ظليت أفتر وإيدي على قلبي، يا رب دخيلك. فززني صوت الأذان، طلعت التليفون، اتصلت على علي، جاوب. راهب طلعتوا؟ علي اي طلعنا. راهب خرب روحك. علي عزيز روحي. راهب والحسن من ألزمك. علي اتوكل حبيبي، للصبح بلشت الناس تجي وذولا ماكو. مهيمن التحق ويا علي. ظليت انتظر وإيدي على قلبي، الجو ضباب حيل وطريق دولي. اتصلت على علي، التليفون مغلق ومهيمن ما يجاوب. راهب وين صاروا ذولا؟ الشيخ إيش بيك؟ راهب لا علي ولا مهيمن. الشيخ اهدأ وتفائل بالخير، يمكن التليفون طفى شحن. راهب يا رب. ظليت أنتظرهم لحد ما اتصل مهيمن، أول ما جاوبته صحت بوجهه. راهب أنت وينك؟ صار ساعة أتصل ماكو. مجهول. السلام عليكم أخي. راهب وعليكم السلام. مجهول صاحب هذا التليفون صار وياهم حادث ونقلناهم للمستشفى، هو واللي وياه، على طريق بغداد بابل، حاليا بالمستشفى. حسيت واحد سطرني راجدي، سديت التليفون. أمير شكو. حارث احكي شبيك؟ راهب صاير وياهم حادث على طريق بغداد الحلة. تركتهم وطلعت وبالي يم علي، ما حد هامني، بديت علي روحي من الدنيا علي. وصلت المستشفى بالألف يا علي، سألت على علي، مباشرة لقيت شباب واقفين، عرفت إن هم اللي شايلينهم. سلمت عليهم وقعدت أنتظر الدكتور. ورا شوية وصلوا الشيخ وأمير وغياث وغيث وحارث، سلموا وقعدوا هم ينتظرون، لا ساعة ولا ساعتين والدكتور ما بين. عرفت إن هم 4، علي ومهيمن وياهم بعد 2 شباب، واللي ضربتهم تريلا، لوري أو سيارة كبيرة، جايهم رونج سايد ظلينا ننتظر. طلع الدكتور. الدكتور
اثنين حالتهم جدا خطرة، واثنين نقدر نقول أكو أمل بيهم، وواحد مكسورة إيده ورجله، وواحد رجليه اثنينهن. أما البقية فواحد الضربة بالراس جدا قوية ونزيف قوي ما قدرنا نسيطر عليه أبد، الضربة بالراس بالدماغ، والثاني كذلك الضربة بالراس بس ما عنده نزيف داخلي. ادعوا لهم، تركنا وراح ما عرفنا من الحالة خطرة ومضروبة براسه. أدعي ربي مو علي، ربي أخذ كل شي مني إلا علي. ظلينا ننتظر، طلعوا مهيمن وولد ثاني اسمه حيدر، وعلي ومسلم بعدهم جوا. عرفت إنه علي أخطر واحد هو. أول مرة أخاف هيجي، وأول مرة جسمي يرجف هيجي لدرجة ما أقدر أوقف، وأول مرة أنهار هيجي، وأول مرة دموعي تنزل بكل سهولة. أول مرة القلق والخوف والأفكار السلبية تسيطر علي لهالدرجة. أسمع تليفوني يدق بس ما أشيله، أنتظر الدكتور يطلع ويجي يقول زين، لكن لا، كل مرة نفس الكلام، حالته مو زينة والسوء أكثر وأكثر، والنزيف ما يتوقف أبد. ورا 4 أيام مهيمن وحيدر قعدوا، ومسلم صار خطأ بالأسماء، وقالوا على أساس مسلم توفى، بعدين قالوا لا، مسلم دخل غيبوبة، واحد غيره توفى، وعلي أبد ما تحسنت حالته. الشيخ: راهب شد حيلك شجاك، وروح للبيت ارتاح وارجع. راهب: كل راحة ما ظلت، وحيلي كله راح من حالة علي. الشيخ: اذكر الله وقوم، الكاتبة الله يصير، والمكتوب على الجبين لا بد تشوف العين. قوم وقول يا الله، إن شاء الله ما بي شي، ويطلع بالسلامة ويرجع ويانا. راهب: أكثر واحد صابر هو الشيخ، أشوف الكل خايف ومتوتر إلا هو طبيعي جدا. قمت غسلت وتوضيت وقعدت أصلي، سجدت وحسيت حيلي انهد، بكيت وأني ساجد، بكيت بكي يهد الحيل. ربي لا توجعني بيه، مالي غيره بعد. ربي أخذ روحي، اجعل يومي قبل يومه، أخذ كل شي مني بس علي لا، أخذ الدنيا كلها ولا تاخذ علي مني. ظلينا ننتظر أيام وليالي وأسابيع، وعلي ما جاي يتحسن. طلبت من الدكتور إنه أدخل يمه، سمح لي. دخلت يمه وكان جسد بلا روح، كان عايش على الأجهزة، بس دخلت طاحت دموعي. اتقدمت يمه لزمت ايده. راهب: علي خويا، وعلي مشتاق لك، كافي بسك نوم، اقعد وشوف حالي، ضماد روحي يا بعد اخوك، من عمري على عمرك، ومن عافيتي على عافيتك يا بعد هلي، لا توجعني بيك، اقعد كافي، والله تعبت بدونك، صار لك 27 يوم، كافي خويا اقعد لاخوانك. حطيت راسي على ايده وصرت اشهق بالبكي مثل الطفل القاعد يم امه. طلعت من يمه صار بوجهي. الشيخ حضنته وبكيت. الشيخ: راهب لا تهد حيلي، كافي، اهدأ إن شاء الله يقوم بالسلامة، خلي إيمانك بربك كبير. راهب: إن شاء الله. وهيك مرت الأيام، وكل يوم أشوف أن علي نايم وما يقعد، جسد بلا روح، حتى وجهه صاير أزرق ومرم، راسه كله ملفوف، جسمه كله والأجهزة تارسة جسمه، فقط جسد. دعيت ربي تخلص هالشدة ويرجع سالم. بيوم الساعة 4 الفجر فجأة اجى الدكتور يركض الغرفة علي، ظل تقريبا أكثر من نص ساعة وطلع. قال المريض حالته تحسنت بنسبة عالية، كانت فرحة ولا أروع، وتقدرون تطلعون الغير محافظة. خليناه ظلت حالته تتحسن وترجع يصير زين ويرجع يتخربط، لكن النزيف أبد ما وقف. كم يوم وقررنا إنه ننقل علي للبصرة، وبالضبط نقلناه علي، وظل بالمستشفى ونفس الحالة، يوم زين ويوم مو زين. كان إنه أمل إنه راح يصير زين زين، ظل شهر ويوم بالمستشفيات. يوم 20/12 تخربط علي فد مرة، وزار أحد القادة وقال راح أنقله لأحد مستشفيات إقليم كردستان، هناك يكون أحسن. نقلنا علي لأحد المستشفيات من البصرة لإقليم كردستان. يوم الثلاثاء الصبح قالوا راهب وأمير وأيسر ترجعون للبصرة، ترتاحون وترجعون يوم الأربعاء بالليل. بالبداية رفضنا إنه نرجع،
لكن الشيخ أصر علي إن نرجع للبصرة نرتاح ونرجع. رجعت للبصرة وبالي كله يم علي طول الطريق وأنا صافن بغير عالم. الخوف من إنه أفقد علي سيطر علي حيل. وصلت البيت أم راهب، هلا بطولك يا بعد أمك. سلمت عليها وعليهم كلهم وأني حيلي مهدود. أبوي يحكي وياي وبالي مو يمه. اجت ببالي شهد، نسيت حتى الشهد. راهب أنوار، شهد شلونها؟ أنوار تقريبا نفس حالتك. طلعت رحت لبيتهم، دقيت الباب طلع لي صهيب. سلمت عليه ودخلت لي جوا. سألت عليها قالوا هسه تجي. دخلت أنتظرها بالاستقبال. شهد راهب. راهب يا بعد اسمه طوايفي. ظلت تبكي كلش تعبانة. التعب يبين على شكلها حتى جوا عيونها الحلوة. لخذت قلبي صاير سواد. راهب ليش هيك متعبة نفسك؟ إيش صاير بيك؟ شهد مو بيدي أحاول أصير قوية، بس أني إذا أتعب يبين على شكلي. عوفني أني. علي شلونه؟ راهب إن شاء الله زين. شهد أريد أشوفه. راهب وين تشوفينه؟ من يجي يشوفيه؟ شهد عندك صورة إله وهو بالمستشفى؟ راهب لا. ظليت يمها وبعدين سلمت عليها وطلعت وما قدرت أشوفها علي، لأن إذا أشوفها تنتهي. صباح الأربعاء قعدت بالستة ومالي خلق نفسي. دقت علي شهد. راهب ألو. شهد بدموع. راهب حباب اتصل عليهم شوف علي شلونه. راهب ايش بيك بويا ليش تبكين؟ شهد بس خابرهم هسه. خابرهم اتصل ما حد يجاوب. راهب أوقفي دقايق. اتصلت على الشيخ جاوب. سألت على علي قال اليوم زين حالته استقرت. بدلت وطلعت لبيتهم. دقيت الباب طلعت هي. راهب ايش بيك بابا ايش بيك ليش تبكي؟ والله ما بي شي هسه خابرتهم. شهد الله يعدي هذا اليوم على خير. راهب اكو شي؟ شهد مالي خلق مثل كل مرة يصير وياي هيجي يصير شي مو حلو. راهب استهدي بالله يا بعد عيوني وقول يا الله وماكو شي. راهب استهدي بالله يا بعد عيوني وقول يا الله وماكو شي. ادخلي بدلي وخلي اوديك للجامعة يلا لا تحجين ولا شي. اتصلت على أنوار أختي حتى هم تحضر نفسها. بالسبعة وربع طلعنا. شهد كانت ساكتة طول الطريق. شهد وأنوار صاروا جامعة مرحلة أولى كلية الطب. راهب شهد. شهد ها. راهب كافي ما بي شي ترى بهاي السوالف الجاي تفاولين عليه كم يوم ويطلع كل شي ما بيه. وترجع مشاكلكم وترجعين علي بأخبارك وعنادك وعصبيتك. أنور شوت حبيبتي كافي الكاتبة الله يصير لا تفولين خليها على الله. ابتسمت وسكتت. وصلتهم ورجعت بدلت وطلعت للدوام. وكل ساعة مخابرهم لحد ما رسول طق صبره وقال رسول صديقهم. رسول أقسم بذات الله إذا بعد تتصل وشلونه وشلونه أن على اليوم يومك. لك بس سلقت عشيرتي كل ربع ساعة شلونه وشلونه من خرب لشتك. راهب ومرض شبيك غير بالي يمه. رسول والله العظيم إذا بعد اتصلت وسألت نفس السؤال أنعل يومك. واحد يتصل كل 4 ساعات 3 ساعات يابا ساعتين مو بالساعة يتصل 1000 مرة. راهب أم داك وأم دا خيرك. رحت يم الولد قعدنا كلنا برا. اتصلت عليهم تقريبا الساعة بالسبعة بالليل. راهب بشر شلونه؟ رسول بشارة تقتل. راهب احكي فضني. رسول لك علي قاعد وحكى ويانا. راهب العباس عليك. رسول صدرك والزهرة قعد. من الفرحة ما عرفت ايش اسوي اضحك ابكي اصرخ ايش اسوي ما ادري. رسول تعالوا اريد اشوفكم. راهب ايه اكيد جايكم. غلقت الخط واتصلت على امير اللي ما ادري وين راح. احنا متفقين نروح سوا ويانا ايسر. امير ها راهب. راهب تعال بسرعة علي الصحة حتى نروح. أمير والله. راهب إي والله يلا بسرعة تعال. رجعت اتصلت على أيسر والفرحة ما شايلتني يا رب ألف الحمد لله. أيسر ما قدر يطلع من الدوام فقال روحوا أني أجي وراكم. قلت له لا أنتظرك ونروح سوا حتى الولد يرجعون. ظلينا ننتظر
ب8:30 إجا أيسر بدلنا، وإجا أمير هم ما أدري وين كان، واقفين بالباب أني وأمير ويمنا البقية. أمير قاعد يلبس حذاءة كرمون حتى نطلع، دق تليفوني الشيخ، ما أعرف ليش قلبي نغزني، رديت عليه: راهب، هلا أبو صقر. الشيخ: راهب لا تجون. صوته كان مو طبيعي. راهب: ليش غير علي صحة؟ الشيخ: راهب، شيخ شكو، علي شلونه؟ الشيخ: علي توفى. أمير: بيوم خطوبة الشهد قبل وفاة جدي رف قلبي على أم عيون السود، لكن ما كنت أعرف شي عنها اللي بعد فترة كلش طويلة صديقة الشهد اسمها ريماس. البنية كانت حلوة وإجتني لابسة أبيض تكتل، سلمت عليهم بالباب ودخلت. بعد فترة عرفت حسابها وتواصلت وياها، كانت رافضة تصير بيننا علاقة. تعال اخطبني، غيرها ماكو. بوقتها كانت الظروف صعبة وتوفت بيبيتي قبل لا تطلع ال40. أصريت نروح نخطبها، كانت سكتة تماما، فقط خليت الحلقة بإيدها والحلقة بإيدي وطلعنا. علي كان مفقود وعلينا الحزن، لكن اضطريت، ومرت الأيام وإحنا علاقتنا حلوة رغم تعبي. بس من أروح عن يمها أرتاح. صارت هي كلية طب مرحلة أولى ويا الشهد البصرة. صباح يوم الجمعة: أمير: ياسر يسوري، أبو السوس الغالي الطيب. ياسر: وخر عني، لا أصمتك براجدي أغير معاني وجهك. علي: إيش بيكم من الصبح جنكم شرايج؟ ياسر: أخوك جاييني للدوام والصمت ابن المدير براجدي، عبالة أنا وهذا كل ما يشوفني يقول لي هي هاي أخلاقكم تمشون وتضربون بالناس. أمير: يابا شاشنية تصير بأرقى العوائل. ياسر: صجيج أكون. ريم: ضحكة وسكتة وصار هدوء على السفرة، كنا كلنا متجمعين يوم جمعة والريوق يمنا كسر الهدوء. علي وقال: علي: بعد كم يوم أني ألتحق واحتمال أطول لأن عندي شغل هواية. أم أسيد: ترجع بالسلامة يا بعد عافيتي. علي: فدوى لقلبك. خلصنا ريوق والولد كلهم طلعوا، وعمامي وأبو آدم قعدوا بالديوان وإحنا قعدنا بالصالة. كانت الساعة ب10 الصبح. دخل علي صعد لغرفته، ورا دقائق معدودة ندق الباب، بس مو دقة، شلعت الباب من مكانه. أم أسيد: جيبي لي عباتي خلي أفتح الباب. علي: أنا رايح ولحد تطلع الباب الصالة. طلع علي طفر الشهد الشباك المطبخ تباوع: كل هاي الهوسة احنا ما ندري شنو السالفة ومنو ذولا، وشكو مثل الأطرش بالزفة. أم شاهين: ولك الشهدان شكو. شهد: والله ما أدري يحجون على كيف ما أسمع. دخلوا كلهم الولد للصالة عدا علي. أم جاسر: ما تحجون واحدكم كنا بركان. الشيخ: قبل فترة صارت مشكلة بالديوان بين ولد عم وانحلت، لكن علي ذبله كلمة على واحد ذاك يحب وحدة وهي ما تريده، ظل يزود بالحكي هواية وآني. قال له علي: علي: لا تقعد وتمدح بنفسك وتوبز هواية، البنية ما تريدك لا تلزق. الشيخ: صدمنا لأن علي نادرا ما يحكي هيجي كلام بوجود عمامي، صار بينهم كلام هواية. بالأخير انحلت، من رادوا يطلعون واحد منهم قال لعلي: دمك مهدور. وصعدوا سياراتهم وراحوا. لهنا احنا بعد ما فتحنا الموضوع، لكن أخونا الله يسلمه وتعرفوه ما حد يحكي وياه كلمة إلا يكرهه بنفسه. شو مسوي؟ نور العين مخابر الولد من رقم وحاكي وياه ومتفق على إنه يتواجد بفلان مكان. قاطع كلام الشيخ دخول علي وهو يقول: علي: وبالضبط خابرته وتواجد بنفس المكان. مكان كان شبه مهجور وكنت أباوع له بس ما طلعت له. والفاهي ابن الفاهي سويت وياه هاي الحالة مرتين، وبالمرة الثالثة طلعت له وعلمته شلون يهدد عدل وشلون يكبر راسه. وبالأخير اللي هو البارحة بالليل دزيت له معلوماته بالكامل، يعني ما سوى شي أصلا ولا شي. هو قال إنه أني ابتزيته بصور نسوانهم، رجعت علمته شلون يكذب على الناس عدل وسلامتكم. شهد: ما مسوي شي ترى. علي: مو بالله يتهمون بي قوة. شهد: ما عليك بيهم،
أسد شهدان أكرمينا بسكوتك. الشيخ أكثر من مرة أقول لك خوتك وعصبيتك وعنادك وانتقامك البارد عندك وتبهذل بيه الناس، ورتبتك ومكانتك لا تستخدمهن كوسيلة انتقام للناس. إذا أنت قوي أكو رب أقوى منك وفهمك كفاية. علي، لا قوتي ولا عصبيتي ولا عنادي ولا انتقامي ولا رتبتي ولا مكانتي كلهن فدوة يرحن إلك. بس هو استفزني ويهدد ابن الصندة، ما استخدم الشي ولا سوى الشي. أسد وإيده شبيها. علي، أبوه كاتله مو قال قدامكم. أسد، تنرفز أكبر راس. علي، فدوة لوجهك. الكل سكت وهيج مرت الأيام بهدوء، ماكو شي جديد، نفس الروتين ينعاد. إجا يوم التحاق علي، كان قاعد بالصالة منتظر السيارة اللي يرحون بيها، وبحضنه همس بنت الشيخ وأم أسيد وأم آدم قاعدات يمه. أم آدم، يما دير بالك على نفسك، فدوة أروح لك. علي، الله الحافظ خالة. همس، أروح وياك. علي، بعدين ترحين وياي مو هسه. خزرته ونزلت من حضنه، راحت الحضن أم أسيد. علي، تعالي خلي أشبع منك، راح أروح. همس، أروح وياك. علي، اي بس مو هسه، باكر حتى نروح المكان حلو. هسه أنا راح أروح المكان مو حلو. ضحكت وراحت له تركض، ظل يلعب وياها لحد ما اجت السيارة اللي يروح بيها. الولد كانوا كلهم قاعدين بالحديقة، قاموا كلهم حتى يسلمون عليه. ودعناه وراح. قبل لا يطلع قال: علي، أبروني الذمة. قال هيك وطلع، حتى من لحقنا نجاوبه مباشرة انطلقوا. أمير، كل واحد راح لغرفته وكل واحد راح لهله. صعدت لغرفتي، اتصلت على قرة عيني ريماس، حكيت وياها وبعدين كل من راح لفراشة. مرت 4 أيام بهدوء. بيوم كنت بالدوام اتصل علي ليث أخو قمر. أمير، هلا بالقاطع. ليث: أمير. كان صوته واحد يبكي تعبان، ما عرفت بالضبط. أمير: ليث شبيك؟ ليث: أمير، أمه ماتت. انصدمت المرة، ما بيها الشي يعني، بسرعة بسرعة ما عرفت ايش أردن. علي رجع قال: ليث، تعال أمير تعال. أمير: الله يرحمها إن شاء الله جايك. سديت الخط وأنا بعدني بصدمتي. اتصلت على الشيخ وقلت له بالصار. توجهت قبلهم لبغداد، وكانت الدنيا الظهر. بالي كله يم ليث، أريد بس أوصل. ليث حيل متعلق بأمه مثلي من كنت متعلق بأمي، وفجأة راحت من إيدي. هسه ليث همينة صار بي مثلي. وصلت بغداد بالستة العصر، كانت الفاتحة منصوبة وبس مهيب وخواله موجودين، لأن عمامة كلهم بالبصرة. سلمت عليه وسألت على ليث، قال راحوا للنجف. أمير: ومهيمن عرف؟ مهيب: لحد الآن ما حد خابره. مهيمن التحق ويا علي ب7:30، وصلوا الأهل كلهم، عمامي ولد عمي وراهب وأهله وعمامه. نسوان دخلت لي جوا وإحنا تكفلنا بالفاتحة. كان الجو بارد وبيه ضباب. ريم: كنت فوق أبدل الجهالي وسمع الصوت عالي جوا، أحسن حيلي انهد. شمرت جهالي ونزلت أركض، ما عرفت السالفة شنو. راهب يصرخ: لا ايش تحجون انتو؟ وجسار يريد بس يهدي راهب، مدى يقدر، والباقي كلهم واقفين صدمة. لحد ما دخل أنور أخو راهب، وعلي أخو نمر، وأبو راهب. أبو راهب: لكاف تخبلت، اهدأ إشبيك؟ راهب: أقسم بذات الله إذا ما ترجع تخابر هسه أن على اليوم يومك. أبو راهب: اقعد إشبيك؟ جسار: عمي علي توفى. كان الصدمة للكل حتى ما عرفنا. راهب: عاطبي ولك اسكت، ايش تحكي انت؟ جاي اقول لك ما بي شي ما بي شي. قدرنا نستوعب الخبر انه علي توفى. دخلنا صدمة. أول وحدة صرخت هي غزل. شوية شوية بدأ صوت العياط يرتفع، بدأت الناس تلتم، الكل يصرخ خويا. ناس تصرخ وتلطم، أصدقاء كلش هواية، جوي ناس هواية. البيت يعني تحس نفسك تمشي على ناس، رغم بيتنا كلش كبير بس انترس ناس حتى على الدرج. قعدت نسوان
نسيت جهالي، ما أعرف وين راحوا. صعدت أريد أروح لهم، استوقفني صوت همس وهي تبكي بحضن صقر. اثنينهم يبكون. ريم: صقر حبيبي، صقر أوفيني عمه أوفيني. كان يبكي وحاضن همس حيل وهي تبكي. أخذت همس منه، حاولت أسكتها بس ما قدرت. حاولت أسكت الصقر، كذلك ما قدرت. عافني ونزل يبكي. جتي وردة أخذت همس وأني رحت الجهالي تيم قاعد وتالين بس وطن ماكو. يبجون لأن صوت رمي كلش قوي صار وصريخ نسوان وزلم. هوسة بشكل حرت أسكت نفسي لو أسكت جهالي. اجت مرح أختي خليتهم يمها ونزلت. صار الصبح وإحنا على فد دمعة وصرخة، لكن الجنازة لحد هذا الوقت وهي ماكو. تخيلوا، صار الصبح وماكو. اتصلنا عليهم قالوا بعدنا ما طالعين من إقليم كردستان بسبب أكو تأخير بشنو ما عرفت. نصبوا الفاتحة والتمت الناس وما أتمنى حالنا العدو. صدمة كلش كبيرة. اتوفى يوم الأربعاء بالليل. ثاني يوم الخميس بالستة يلا وصلت الجنازة للبصرة. كان هيجي وقت ليل لأن شتا. دخلوا الجنازة كانوا كلهم لابسين عسكري اللي شايلينه. فأول ما دخلوا تلقتهم عمتي أم أسيد بالباب وهي تقول: نعي يما، هلا بيك يا الكلك حمية، هلا بيك يا ما بيك مرة. كون الغريرة نبت بردي وطروشنا تروح وتجي. أقلهم على العالة وعليا. طبيب طيب لنا النودة، يما نروح والمعبود عنده. يما هلا بيك يا الكلك حمية، يما أنا اليوم زايد ولم قلبي. كلهم ظلوا يبجون. حطوا الجنازة وطلعوا تقريبا نص ساعة ودخل الشيخ: يلا بويا شيلوا الجنازة. حرفيا صار انهيار، الكل يصرخ: لا لا. الشيخ: يلا بويا قولوا يا الله، اذكروا الله، ما يصير هيجي إكرام الميت، دفنه من البارحة ميت وما مدفون يا بعد أبوكم. يلا. شالوا التابوت، لزموا أصدقاء برا قالوا له خلي نودعه. صاروا كلهم على التابوت. راهب: خويا ما عندك أم تصرخ عليك، أنا أمك وأشق زيجي على طوله. وقفوا أصدقائه على التابوت وهم يلطمون لطم نسوان: وهذا مش يومك، يومك بعيد وغايب، لا تسجلونه مأمور ويرد للجيش. راح بشق ملابسه من الطول للطول. وقفوا أصدقاء علي كلهم على التابوت وإخوانه وكل الشباب اتجمعوا وظلوا يلطمون لطم نسوان. بعدين هوسوا: أهلا بالجاي مسير، صار أيام نريده يقوم. راهب: انتهى بمعنى الكلمة، صار جسد بلا روح. فتح التابوت، حاولوا أن يمنعوه لكن ما قدروا. راهب: أروح فدوى لوجهك أني يا أخوي، يا أغلى من كل غالي. علاو أخويا حاجيني عليك بداعة الخوة، ما يوم حاجيتك ورديتني خويا. قلت لك فرد تابوت أتمدد وياك، حاجيني علي. احكي وياي، مو وقت موت يا خايب، مو وقت موت، بعدك صغير حاجيني. أمير قميصه أسود صار رصاصي من التراب، شعره ووجهه ظل يصب دم قد الضرب ويصرخ خويا. أسد وصهيب اثنينهم مثنين وقاعدين بالقاع ويصرخون: ولك خويا. أصدقائه ولد عمه على صرخة وحدة ودمعة وحدة: وخويا يا خويا. عمامة ذبوا عقلهم وقعدوا بالقاع يبجون. خالة أبو آدم اللي كان أب إله قاعد ويصرخ: يا أبويا يا أغلى من ولدي. خواته شهد أزل غزل عسل، صوت ما ظل عدهن قد الضرب، صار وجههن أزرق. عماته كلهن يصرخن: ولك يمه، يا بعد أمك، الموت إلي مو إلك. الكل كان منهار، كبار وصغار، حتى همس اللي عمرها سنتين اللي لازم نقول ما تفتهم شي لكن كانت تبكي وتقول: بابا علي وطن سند صقر شبل متيم. وكل جهالنا ناموا على التابوت يبكون. انهيار بالكامل إلا الشيخ كان الوحيد الواقف على حيله ويقول: يلا قولوا يا الله. شالوا التابوت وقالوا: أبروا الذمة. بالباب واحد من أصدقائه سحب سلاحه وصاح: علي زين الزلم خل تحزن مشاجور.
ظل يرمي وهواية ويا رموا سووا إلا زفة. صعد حارث لغرفة علي، نزل صورته، عنده صورة بغرفته مخليها لابس عسكري وضاحك بيها. شالوا الصورة والتابوت وراها، شيعوا علي بالليل وراح علي ومات أحد الشجعان وانتهت رحلته بهاي الدنيا، وتوقف قلمه عن الكتابة وانغلق دفتره وهجر غرفته، وترك صديق الطفولة والأصدقاء والأهل والأحباب ينحبون خلفه. هذه هي قصة أحد الشجعان اللي خسرناهم. هاي أحد القصص المؤلمة من بعد معاناة كثيرة وصراعات انتهت بالموت. أغلق الكتاب وانتهت قصة علي وقمر، إن شاء الله يلتقون بالجنة. مو كل قصة نهايتها سعيدة. النجف الأشرف. ياسر. أخذنا علي وانطلقنا للنجف، دخلنا للمغسل، دخل راهب حتى يغسله. من دخل الكل حاضرين بجوا. راهب: مو إلك النومة يا بعد روح أخوك، مو هيجي متفقين علي؟ والله مو هيجي، الموت مو وقت أخويا، قوم حاجيني عليك الله، افتح عيونك وحاجيني، لا تتحيلي، تعرف مال الصديق وأخو غيرك، خلي يرحون إخواني كلهم فدوة إلك، خليني أخسر الدنيا كلها بس أنت لا. أني راهب عزيز روحك، شلون تقبل تكسر لي خاطر؟ هذا أني راهب علاوي خويا، شريك سنين خويا، صداقتنا أكثر من 20 سنة، شلون هيك تنهي كل شي وتروح؟ كلها ظلت تبكي، ما قدر يغسله، حضنه وظل يبكي بعده وراهب عن علي، وبدوا يغسلوه. الجو كان بارد وبليل، الماي كان بارد اللي غسلوا بيه. راهب: ليش الماي بارد؟ الجو بارد وتغسله بمي بارد. سحب أخوه أزهر لبرا، خلصنا من الغسل توجهنا المرقد الإمام علي عليه السلام. فرينا الجنازة على الشباك، وقف راهب قبال الشباك وصاح بصوت يكسر الصخر: راهب، نخيتك يا علي مفارق عزيز الروح، مخنوق بعبرتي وضاقت الوسعة، يا المرجع الشمس، معقولة يا مولاي أنخاك علي وتعجز ترجعه؟ البعض ظل يبكي والبعض ظل يترحم. العلي طلعنا متوجهين المقبرة وادي السلام، كانت الدنيا ليل والدفان منتظرنا ومحضر القبر. وصلنا قبل ما يدفنوه، قال راهب: لا اقفوا، خلي أنزل أقرأ زيارة عاشوراء. نزل تمدد بالقبر ويقرأ ويبكي، خلص وقوة سحبناه من القبر. نزل الدفان ونزلنا الجسد وبدأ يلقنا عن أمور دينك ودنياك، فلا تخف ولا تحزن. فجاوب بلسان فصيح عربي مليء: الله جل جلاله ربي، ومحمد خاتم الأنبياء نبيي، وعلي إمامي، وفاطمة الزهراء سيدتي ومولاتي، والحسن إمامي، والحسين إمامي، وعلي بن الحسين إمامي، ومحمد الباقر إمامي، وجعفر الصادق إمامي، وموسى الكاظم إمامي، وعلي بن موسى الرضا إمامي، ومحمد الجواد إمامي، وعلي الهادي إمامي، والحسن العسكري إمامي، والخلف الحجة عجل اللهم فرجه وسهل اللهم مخرجه. هؤلاء أمتك وسادتك، قادتك بمن تتولى ومن أعدائهم تتبرأ في الدين والدنيا والآخرة. ثبتك الله بالقول الثابت، وهداك الله إلى الصراط المستقيم. عرف اللهم بينك وبين أوليائك في دار الجنات النعيم. عفوك يا رحيم، عفوك يا كريم. ورحم الله من قرأ سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. راهب علي: لا، ولك لا، حاجيني دفنوني وياه عليكم الله، ولكم والله مو قد الفراق والله. راهب لطم صرخ، تراب القبر يشيل ويذب على راسه ويصرخ: خويا، ولك علي ليش عفتني؟ وأمير نام على القبر، نريد نقومهم من القبر ما نقدر، تأخرنا هواية وصار الصبح وإحنا ما راجعين، أنا وأمير وراهب رسول: أمشي عليكم بروح علي، قوموا والله العظيم حرام عليكم. راهب: أوفوني بحالي. رسول: لا، عايش ما يقبل تسوي هيجي، قوم يلا هواي احترمتك. سحلناهم سحل وطلعنا للبصرة. من نزلنا استقبلتنا أمي وعماتي وخالاتي ونسوان كلش هواية. أول وحدة أم راهب، نزل راهب يلطم على وجهه، يلطم لطم النسوان.
توسط النسوان ويلطم لحد ما راح الشيخ ولك بسك، وقع بيده جثة، شلناه للمستشفى، صارت عنده ذبحة صدرية. أيام كانت أشبه بالجحيم، ما حد كان متوقع هذا الشي. بقى علي 38 يوم بالمستشفى، وكنا متوقعين راح يطلع سالم، لكن الموت إله رأي ثاني. أمير، من بعد وفاة علي انغلقت الدنيا بعيني، وانتهت حياتي بكل معنى الكلمة. رحت لطريق خاطئ اللي هو إدمان المخدرات. إي نعم، أدمنت المخدرات، صرت مدمن مخدرات، ما أقدر بدون المخدرات. أخوي كان يحاربهم، لكن من مات أخذتهم. حتى أنسى، أتناسى، حتى أترك الواقع، أروح بعيد عن كل شي. لكن دمرت نفسي ودمرت مستقبلي ودمرت حياتي بالكامل. بوقتها كنت خاطب ريماس، وقفت وياي وقف الزلم، وكان السند إلي بكل شي. تتحمل عصبيتي وتقلب المزاج وكل شي تحملت مني، ومن عرفت مدمن ما تركتني، بالعكس صارت وياي وتحاول تخليني أتركهم. لكن أبوها عرف بالموضوع وسحب ريماس مني، سحب التليفون منها وضربها، وكان مصمم إنه نطلق. تركت المخدرات ورحت أتعالج، ورحت اتوسلت بيه اتوسل حتى ما نطلق، لكن ما وافق ورفض رفضا قاطع. طردني وقال لي ما نتشرف بيك، اطلع برا بيتنا، ومالك مرة يمنا. أكثر من مرة أرجع له وما يفيد، ما ظل لا شيخ ولا سيد ولا خير، ما راحاله، لكن ما فاش شي أبد. بيوم 40 علي رجعت من النجف، دقت علي ريماز قالت باكر تجي المحكمة، تطلقني يعني تطلقني، شئت أم أبيت. انهنت كلش هواية، رحت وطلقت 3 جلسات، انتهى كل شي بيني وبين ريماس. من افترقنا رجعت للإدمان، رجعت أشرب. إخواني تعبوا وياي حيل، لكن ما كان في شي وياي أبد. الإدمان دمرني دمار، تركت كل شي وسكنت الغرفة. إذا ياخذون مني الحبوب أتخبل، راسي أحسه يريد ينفجر. غلطت، وغلطة كبيرة كلفتني الحاضر والمستقبل. ريماس تزوجت بعد ما طلقنا من صديقي وسام اللي كان أبوي يحذرني منه. ضربتين على الراس توجع. خطيبتي وأخذ صديقي ووفاة أخوي. قبل لا يتوفى علي أنا كنت أدرس كلية قانون، بس ما حد عنده علم غير الشيخ وياسر وعلي. كنت أريد أكمل، يلا أحكي، كنت راسم خيال واسع براسي، لكن ما اكتمل. وسام كان يدرس وياي، صرت كل يوم أشوفهم بالجامعة هو وريماس يمشون ويضحكون ويسولفون، وقصة حب عظيمة. وأنا كنت أوقف، مرة أبتسم ومرة أضحك ومرة أضرب الدوام وأطلع من ضيم قلبي. هذا أني أمير، عشت قصتين حب فاشلات، واثنينهن انخذلت من الطرف المقابل. صرت مدمن مخدرات بسبب شي اسمه حب. تعبت أهلي فوق تعبهم بسبب غلطة صديق سوء. وسام كان سبب وصولي إلى المخدرات، وسام غلطة وغلطة كبيرة. حياتي صارت أشبه بالجحيم، حياة مملة حزينة كئيبة. موت علي كسرني حيل. نرجع ونقول الحمد لله على كل حال. علي حلفت لي بيك تقولي ما بيك، قصة ثانية انتهت بالخذلان. لذلك لا تنطون الناس أكبر من حجمها، ولا تثقون بالعلاقة زايد. أول وتالي ممكن تنخذل من أقرب الناس، صديق أو حبيب. وردة، من بعد وفاة علي انصدمنا إنه أمير مدمن مخدرات. إشقد حاولوا وياه إنه يتعالج ويترك هذا الشي، لكن ما كان يفيد. الشيخ تريد أخليك بمصحة، يعني شو أسوي لك؟ سويتك هاي ما حد مسويها، مطي أنت مطي. تريد تموتني، الله خلاك طرقاعة على راسي، لك دمرت حياتك ودمرتنا وياك. أبو أسيد، كافي عوفة، مو وقت هذا الحكي. الشيخ، وش وقت الوقت المناسب من يطيح حظه؟ هذا حال شاب، شوف ايش صاير بيه، شوف ايش سوى بنفسه، ليش وقت أظل ساكت لك؟ شوف لك، أقسم بالله أطيح حظ حظك. سكتت كلش هواية وتحملت أفعالك، وأقول ما يخالف يستعدل.
عمرك راح يدخل 30 وانت بعدك بهاي تصرفاتك. أقسم بالله أدفنك بقاعك، وهذا الخرا إذا تشربه بعد والحسن أموتك موت. طلع من الغرفة وهو عبارة عن نار، وأمير مثل كل مرة بكل برود حط راسه على المخدة ونام وقال: أمير، طلعوا برا وسدوا الباب. أسد: والله مو بس رزالة تستاهل حتى قتل. نزلنا لجوا، كان خوفنا من شغلة واحدة ودعينا ربنا إنه ما تصير إيش ما كانت الظروف، لكن للأسف صارت هاي الشغلة اللي دمرت حياة أشخاص ورممت حياة أشخاص، وطلعت ناس على حقيقتها، بينت من الحبيب ومن الصديق ومن العدو ومن السند. اللي هي أبو ريماس ما يعرف بالموضوع، لكن عرف وصدمنا من كمية الحقارة اللي شايلها. تصرف تصرفات مو طبيعية أبد. أبسط شي، بيوم ما انفصلوا ريماس وأمير، قدم الريماس بباب المحكمة باقة ورد. من رجع أمير ضربه السكر، وكان بينه وبين الموت شعراية. من بعد ما انفصلوا قال أمير إنه أني تركت الإدمان وبدأ يتعالج وخلص تركت كل شي. ثاني يوم العيد كان الكل موجود. دق تليفون الشيخ، رد عليه قال له: إي جايك بس مسافة الطريق. أبو جاسر: وين بويا؟ الشيخ: شغلة عندي أخلصها وأرجع. طلع تقريبا ربع ساعة ورجع، قال: سيارتي ما أدري إيش بيها ما جاي تشتغل. صعد بسيارة أمير وهو كان قاعد بغرفته. ورا ساعة رجع الشيخ عبارة عن نار ويمشي. وردة: شكو فهد إيش بيك؟ الشيخ: وين هذا الخرا؟ قوم صيح له لا أصعد أدفنه بمكانه. أسد: غير نفتهم شكو. الشيخ: واحد منكم يصعد يصيح له. كان عبارة عن نار. أول مرة نشوفه بهالعصبية هاي، كلش عصبي بشكل مو طبيعي. نزل أمير مبين كان نايم. أمير: شكش بيكم؟ طلع حبوب من جيبه شمرهن بوجهه، دنق عليهن شالهن. أمير: شنو ذني؟ الشيخ: أنا أسألك شنو ذني؟ رجعت لسوالفك. أمير: مو إلي ذني من ذيك السالفة، أنا بعد ما جبتهن. الشيخ: جا علما ذني بسيارتك لقيتهن ما تتوب أنت. أمير: بشنو أحلف لك مو إلي مو إلي، ما شارب أني من ذيك الطرقاعة. الشيخ: شلون لقيتهن بسيارتك؟ أمير: ابن حرام شمرهن. الشيخ: لك لا تخبلني، ابن حرام ايش دخل البيت؟ أمير: ما أدري، المهم الحبوب مو إلي. الشيخ: أعرفك أكثر من روحي، منتشذب ذني الحبوب المن تحكي لا قسم بالله أجنزك تجنز. أمير: العندي قلته تريد تصدق صدق، ما تريد براحتك، حبوب مو إلي قطعتهم. الشيخ: خوشته ناخذ تحليل دم. سكت ما حكى شي، كان الوضع جدا متوتر بينهم. الكل كان ساكت يستمع لهم، لكن الشيخ كان كلش عصبي. الشيخ: تروح وياي تاخذ تحليل دم. أمير: ما أروح. الشيخ: أشمرك بمصحة وحقين محمد وأنعى اليوم يومك. أم أسيد: على كيفك وياه مو هيجي. الشيخ: أحكي وياك لا تخليني أتصرف وياك غير تصرف. أمير: شو تريد أسوي؟ قلت لك مو إلي، ليش ما تصدق؟ الشيخ: لأن أكبر كذاب أعرفك من عيونك، من تكذب تروح تاخذ تحليل دم. أمير: ما أروح، شو تريد تسوي سوي. ما حسينا غير ضربة راجدي من قوته، راد يوقع بالقاع لو ما لزمه. جاسر: يا أخوي اذكر الله، مو هيجي، مو صغير هو حتى هيجي تتعامل وياه، شيل ايدك عنه لا يصير بي شي. من حكى هيجي جاسر مسح وجهه وصاح: جيبوا علاجه وجهاز السكر. دفعه قعده على الكرسي وقاس السكر وانطاه علاج، وكل هذا أمير ساكت. أمير: يلا قوم، ولا صوت. أبو شاهين: وين ماخذه؟ الشيخ: تحليل دم ولا حد يتدخل. سحله من إيده وطلعوا، وكل هذا ساكت. يا ربي ساكت، لو أني أنتحر. راحوا ساعة أو أكثر ورجعوا. آسر: هاش صار؟ الشيخ: التحليل بالليل يطلع، بس إذا طلع مو سليم إلي غير تصرف وياك. أشوفك الأمهات شو تجيب، بسيطة، خلي يجي الليل وأني إلك. صار الوضع جدا متوتر، وهو عبارة عن نار يروح ويرجع.
الكل كان منتظر الليل، لا أحد أكل ولا أحد شرب، حتى الجهال الخوف بين على وجوههم، يخافون حتى يتحركون من مكانهم. الشيخ أول مرة يعصب لهاي الدرجة، أول مرة صارت الساعة 7:30، اتصل على الولد أبو المختبر يكون صديقه. شيخنا ب9 التحليل يمك إن شاء الله. فرح بهالسرعة يطلع التحليل. الشيخ ايه بهالسرعة؟ يا سرعة هاي من الظهر لليل يلا طلع، وانت خليه يطلع مو سليم. بالمصحة اشمرك ورمت قلبي بسوالفك، لو 1% ما ارحمك واشوفك الامهات شتجيب. حضن عمي وقال له ابو شاهين اذا شمرك يشمرني وياه، افتهمت؟ الشيخ قوم اطلع من وجهي، حتى اذا طلع التحليل مو سليم ما اموتك، ما اتخذ قرار مو زين، اطلع برا خليني ما اشوفك. ما يحكي يباوع له ويسكت. الشيخ شارب بلك، دافع عن نفسك، احكي لي شبيك ليش سكتت، احكي لي قل لي ما شارب، وقعن بالغلط ليش ما جاي تبرر، ولك سوي شي برر نفسك منه. يباوع له ويسكت. أسيد إذا تاخذه لذاك المكان أروح وياه. الشيخ وأني قابل يروح غير لمصلحته، ولك أنت ابني تعرف شنو ابني، تعبت عليك أكثر من أبوي، سهرت وياك ودرستك، أجي من الدوام إذا ما أشوفك أتخبل لك، أنت أكثر واحد تعبت عليه، إذا تتمرض أسندك بروحي، ولك كم عقوبة أجتني من وراك وأسكت وأتحمل وما حد يدري، لأن عندي واجب ومسؤول. جاييني وأنا مقابلك وقاعد، لأن حضرتك شمرت نفسك بطريق غلط، أخابر للخارج أريد أحسن علاج من ذيك السالفة. جيت أشمرك بالمصحة، وقفت قدامي عيون أهلي ومستقبلك وشبابك، راح تدمر نفسك أبسط شي من ورا هذا. خسرت حب حياتك، دمرت نفسك، وشوف هسه هاي آخر أفعالك، راح تموت نفسك. ليش ما تفتهم؟ افتهمني يا أبويا افتهمني. أبو شاهين أوفى، حتى لو طلع التحليل مو سليم إيش ما طلع ما تاخذه. الشيخ خوش بس تعال يوم واحد وشوفه بالليل شنو حالته، من يفز مرعوب ومختنق خنق، شوفه من يعصب شي يصير بيه، شوف تحليل الدم شلون أسود باعوا بعيونه عدل، وشوف شلون حمر، شوفوا إيده شلون ترجف، شلون القحة شلون لازمته، شوفوا حالته فوق المرض اللي بيه ياخذ بهالسم. خايب ليش؟ فهمني ليش؟ ايش وداك لهالدرب؟ صلاتك وصومك وصخامك وين تولي لهذا الدرب؟ ليش دمرت نفسك، دمرت عائلتك، دوامك راح تخسره، راح تخسرنا كلنا، وإذا طلع التحليل مو سليم حتى ثقتي بيك تخسرها. أمير إذا روحتي للمصحة تريحك قوم هسه وديني. الشيخ جازيتني بتعب كلش غميج. بهالأثناء ندق الباب، كلنا قمزنا. الشهد كانت قاعدة على الدرج، والتوتر والخوف على وجهها مبين، الكل كان خايف ويدعي سليم. راح صهيب فتح الباب، وبالفعل التحليل فتح صهيب وقال صهيب شيخ اهدأ، الشيخ احكي ترى أعصابي تلفت. قبل لا يحكي صهيب سحب التحليل من ايده، وللأسف كان مو سليم، راد يضرب أمير، صار بينهم عمي أبو جاسر اذكر الله وتهدى يا أبويا. الشيخ اخذوه من وجهي، لا وحق لا إله إلا الله أموته وأدفنه هنا. ياسر سحب أمير للاستقبال وسد الباب. مرت أيامنا تحت توتر وخوف، والشيخ عبارة عن بركان، لكن بعد أيام رجع قعد يمه وحكى وياه بحنيته المعتادة. الشيخ ليش هيجي سويت؟ احنا نحارب ذولا وانت تسوي هيجي، ليش دمرت نفسك؟ أمير غلطة الشيخ، وهاي الغلطة كبيرة، شوف ايش سويت بنفسك، شلون دمرت نفسك يا أخويا. الإدمان مرض، شنو حصلت هسه؟ خسرت صحتك وحبك، وخسرت هواية أشياء، وحتى ممكن تخسرني. أمير لا كل شي ولا أنت لا. الشيخ قوم وياي وأخذ الكلام وخلي نعالجك أحسن ما يلزموك ويشمروك بالسجن. أمير إيه أتعالج؟ من بعد فترة بدأ أمير بالعلاج ومستمر، لكن الجرح هو إجا يوم القعدة ويا الولد اللي دعم علي. الشيخ يوم الأربعاء العصر الساعة 5 قاعد بالمستشفى، وكان يمي أسد وجاسر وأسيد واثنين من أصدقاء علي. كان الهدوء سيد الموقف. دقايق
والدكتور اجا بكل سرعة ويا اثنين ممرضين وممرضات اثنين، دخلوا للغرفة اللي بيها علي بدون ما نفهم شي. أسيد يا رب دخيلك، أكثر من نص ساعة إحنا ننتظر أحد يطلع يقول لنا شنو صاير جوا. طلع الدكتور كان وجهه يتفاءل بخير ومبتسم. على ابتسامة الدكتور كلنا ابتسمنا. جاسر، ها دكتور؟ الدكتور: أبشركم تعدى مرحلة الخطر وقعد، وحاليا نقدر نقول زين، حالته كلش تحسنت. كلنا رددنا ألف الحمد لله، كانت فرحة كلش كبيرة. طلع واحد من الممرضين قال: منو بيكم اسم الشيخ؟ الشيخ أنا بويا المريض جوا يريدك، تقدر تدخل. هزيت راسي ولبست ملابس خاصة ودخلت، لقيته قاعد بس تعبان. شافني ابتسم، رديت له الابتسامة. الشيخ: الحمد لله على السلامة يا بعد طولي. علي: يا ماي عيني فهد، راهب موجود؟ الشيخ: لا، رجع للبصرة. علي: أريد أشوفه ضروري. فرق بين المحافظة اللي إحنا بيها وبين البصرة أكثر من 7 ساعات. كان يحكي بتعب. هزيت راسي وقلت له إن شاء الله. دخلوا يمه كلهم وحكوا وياه، كانت حالته جدا مستقرة. والدكتور قال: 3 أيام وتقدرون تنقلوه الغير محافظة. الشيخ: إن شاء الله خويا. علي: شيخ. الشيخ: ها بويا. علي: وصيتي أيمن وردينا أمانة عندكم، وجهال أسمر لا تنسونهم، علي وفاطمة وأم علي الأكبر، علاجها لهذا اليوم مستمر، لا تتركونهم. ابتسمت وقلت له: الشيخ أمانتك تجيله، بس صار بعيوني. علي: ديروا بالكم وخلي عينك على راهب. الشيخ: افص عيني. علي: الله يقويك، ابرين الذمة. الشيخ: مبر الذمة يا أخوي، متع بالله، شفيعك الحسين. بست براسه، لزمت دموعي حتى ما تنزل. هو كان يباوع لي ويبتسم، كنت أعرف إنه صحوة موت. قعد حتى يودعنا، حتى يشوفنا ونشوفه الآخر مرة بهاي الدنيا. نسمع صوته وصوت ضحكته وابتسامته. طلب إنه يشوف بقية أخوانه ويشوف راهب، لكن انصدم من قلت له إنه إحنا بأحد محافظات إقليم كردستان، مو بالبصرة. سكت. كانت نظراته نظرات وداع، يباوع بيننا كلنا واحد واحد. لل10:15 بالليل تخربط علي بشكل مفاجئ. أباوع للدكتور، حاول بكل شي إنه يرجعه للحياة، لكن ما قدر. بال10:53 توفى علي. بهاي الساعة وبهاي الدقيقة وبهذا اليوم توقفت الحياة بعيني. انكسر ظهري، راح أخوي اللي كان وياي بكل شي. اتصلت على راهب حتى أقولهم لا تجون، لأن هو وأمير يردون يجون حتى يرجعون جاسر وأسد. راهب: هلا أبو صقر. الشيخ: راهب لا تجون. راهب: ليش؟ شنو صح علي؟ حسيت كلمته سكين بقلبي. سكتت. راهب: شيخ شكو، راح تجون علي؟ شلونه؟ الشيخ: علي توفى. غلقت التليفون مباشرة، وبعد ما أدري إيش صار عندهم. ما بكيت ولا صرخت ولا لطمت، لكن قلبي كان ينزف، راسي أحسه راح ينفجر. كان الصدمة قبل ساعات كنت أحكي وياه، ما بي شي. كان الصحوة موت مو شفاء. أباوع الأسد وجاسر وأسيد وأصدقائه شلون يبكون حاضنين علي أو يبكون، إلا أني الوحيد اللي كنت واقف بعيد عنه وأباوع عليهم. شنو الصلابة اللي صابتني ما أعرف. الحمد لله على كل حال، وهذا حال الدنيا، هم السابقون ونحن اللاحقون. اجى يوم القعدة ويا أهل الولد، طلبت من راهب إنه يحضر القعدة. طلب أحد الشيوخ من طرفنا 40 مليون، وصار الاتفاق على الشي، لكن الشيخ: وين أبو الولد؟ أنا يا أبويا. الشيخ: بس هذا الولد عندك؟ إي والله، هل وحيد هذا؟ الشيخ: متزوج ابنك؟ لا والله، عمره 26 سنة، وندور له على مرة، وصارت بعد بشغلة السيارة هاي. الشيخ: الله يحفظه لك. شوف خويا، احنا خسرنا زلمة ما تعوضه مليارات الدنيا كلها، لا فلوس ولا شي عوضه، لا الثار ولا كل شي ماكو.
أخونا غالي عدنا، لكن الفلوس إحنا مو بآزتها، لذلك 20 مليون ذني يردن إلك تصرفهم توفي بيهم ديونك، تصلح السيارة، تزوج ابنك، انت حر براحتك، ذني إلكم. أما 20 مليون فذني طايحات الوجه الله، والله يسامحكم والله لا يفجعكم بشاب. وعمامنا وتاج راسي، أنا أشكركم وأشكر حضوركم ووقفتكم ويانا بأيام الفاتحة، ومن كان بالمستشفى، لكن علاوي ما يتعوض بالفلوس، راح يبقى بقلوبنا، والله يرحمه ويجعل داره الجنة. وأني ممنون منكم عمامي آل أبو محمد، من الكبير للصغير خادم لكم، وربي يحفظكم. انتهت القعدة، رجعنا للبيت، كانوا الكل موجودين يمنا يوم الجمعة. أبو أسيد الحمد لله على كل حال، هاي حياتنا. الشيخ احنا احسن من غيرنا، والحمد لله على كل حال وعلى كل شي صار وراح يصير. هاي حياتنا، وهذا اللي عشناه واللي شفناه. اليوم كل واحد من أحفاد فراس عاش قصة حب مختلفة، بينا الحلوة وبينا المرة، وورثنا الحب وورثناه. إذا نحب نقفل بعد ما نشوف غيره، هذا حبنا وهذا هو عشق آل فارس. بعض القصص انتهت نهاية سعيدة، والبعض الآخر مرضية، والبعض متعبة وحزينة، فالحمد لله على كل حال. ريم، وهاي أنا كاتبة القصة، وهاي قصة عشق آل فراس انتهت وانختمت القصة. مو كل قصة تكون نهاياتها سعيدة، ولازم نتقبل الواقع. قصتنا من أرض العراق، من واقعنا، ومن خيال الوردي البعيد. هذا اللي صار ويانا وهذا اللي عشناه. أسيد بعده يهتم بابنه ورفض الزواج، أما محمد وأمير فبعتهم تحت الماضي. أما فرح فزوجت، لكن رفضت إنه تنذكر قصتها، ادعوا لها فقط. غلطة مراهقة وانتهت. راهب وشهد بعدهم مخطوبين. أما ياسر فخطب مرح، وكذلك رفض تنذكر القصة وما قدرت أضغط عليهم. أما البقية فالكل حياته استمرت، لكن بعدنا عايشين تحت الحزن. أما راهب فبعده مكسور وما قدرت آخذ آخر الأحداث منه بسبب حالته الصحية، فادعوا له ربي يصبره ويكون بعونه. اللي صار أبد مو سهل، كنت أتمنى النهاية أسعد من هيجي، ونختمها وياكم بنهاية جدا سعيدة، لكن هذا أمر الله وهاي حياتنا وهذا واقعنا، والحمد لله على كل حال. وهسه سمحونا نغلق الباب ونقول لكم مع السلامة. النهاية عشق آل فارس، علي الله يرحمه. حبايب، إذا عجبتكم القصة لا تنسوني باللايك والاشتراك، فدوى قلبكم.